السلام عليكم بناتي، كي دايرين؟ بخير، صحيحتكم هانيه. المهم هذه هي التقديه اللي تقديت بما انا جيت الفطور، جيت من الخدمه، دزت ل BIM تقديت هاد البركه. تبارك الله، الله يجعل البركة باش نقضيو مع الشهر. خديت هاد confiture وزيت العود. السلام عليكم بناتي ولادي، كي دايرين؟ بخير، عواشركم مبروكه. الله يدخل عليكم هاد الشهر المبارك بالصحة والسلامة والهنا وباش ما تمنيتو. المهم جيت ندير معكم العواشر حتى انايا. المهم هاد الجنجلان انا غسلته وشمشته، ها هو، ونقيته، كذلك اللوز، كاوكاو، النافع، حبة حلاوة والقرفة والدقيق حتى هو راه قليتو وحرقته. هنايا سكر glacé، هنا الزبدة والزيت. القوام اللي خاصني لهذا السفوف وما هذا باقي ناقصاني شوية ديال المسكه الكوزه، خلاص انا ما كنديرهاش. وهادشي كلشي ان شاء الله انا غادا نطحنو، اللي غيتقلى يتقلى، واللي غادي نقليه غيقليه، واللي غيتطحن غيتطحن، وان شاء الله تشوفوه مقلي باذن الله. وصباحكم مبروك، والله يدخل علينا وعليكم هاد الشهر المبارك بالرزق والتيسير وكل ما كتمناو، وعواشركم مبروكه. السلام عليكم بناتي، لاباس عليكم؟ بخير. بديتو في الصباح، كملتو في العشيه، يلا حطيت هذاك الشيء وقدمته لكم. جاو البنات مشاو la salle، قالوا لنا يلا ماما تمشي معنا للغابه. مشينا مع الغابة مع الدراري ديال la salle المغرب العربي، مشينا للغابه، فوجنا شويه، تغدينا، طيبنا الغدا تما، دابا تشوفوه. اي وجيت دابا انا بديت نقليو هذا الجنجلان وهذا اللوز، ها هو باقا كنقلي فيه، وهذا الكاوكاو والنافع والقرفه وداك الشيء، وانا نخلطو معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم من بعد ما طحنا هاد البركه، اللوز والكاوكاو والجنجلان ها هما طحنتهم هنا في القصريه. غربلت السكر glacé، هذا الزيت اللي قليت فيه اللوز والكاوكاو ما حافظت عليه، وهذه الزبده، هذا القرفه والنافع، حبه حلاوة، وهذاك اللوز التزيين وسكر glacé خلاص، وشوية الملحة. ما جبتش، نسيت هذيك المسكه الحرة، بلاش ما كنديرها شيء. وانا اللي غنبدا نخلط ان شاء الله معاكم. بسم الله. هنايا البنات بعد ما غربلت الطحين انا غادا نخلط النواشف بعدا هما الاولين. بسم الله. نخلط مزيان. دابا غنزيد السكر glacé على حسب الذوق، خصنا نبداو نقصو شوية من السكر، واخا هادشي اللي كنقول لكم رانا ما كنديروش. الله يسمح لينا صافي. هنا عندي حبة حلاوة غندير منها 3 ديال المعالق. عندي القرفة حتى هي 3 ديال المعالق. ونخلط ونشوف الا ناقص شي حاجة نزيدها. عيني ميزاني. بسم الله. دابا غادا ندير الزبدة. وغادي نزيد هاد الزيت اللي قليت به وندير قياسي، ما غنديروش كامل. يلا المهم لاله جهاد المهمة الصعبة الله يرضي عليها ويفرشها بالرضا كما كدير الباروك ديال رمضان، هي اللي كدير لينا الصفوف. البنات الزيت رانا ما درتش ليترو كامل، ها هو باقي عندي هنايا، باقي ليترو، درت غير الكيلو ديال الزبدة. استغفر الله. و لترو قل قول لترو شوية ديال الزيت اللي درت، وهي مازال كدلك معكم وحنا معكم. سلام بناتي. المهم هذا هو الصفوف ديالنا، هاد البركة اللي خرجت الله يجعل البركة. المهم درنا الفال ديال رمضان، والله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق، وتبارك الله عليكم وعواشركم مبروكه. السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ بخير، صحتكم مزيانه، اموركم هانيه، كلشي بخير. المهم الله يكثر خير بنت خالتي، جات عاونتني في البريوات صاوباتهم. انا عيانه شوية وهي تبارك الله جات صاوبات ليا.